صورتنا الاولى هي هاي الصورة بالتخرج. الله، صدق ما اشوفكم لو كذب خلقنا، وصدق ذيك الايام الحلوة ما ترجع، وصدق لمتنا تطشر المدري الوين وتحسر على الضحكة ولا تطلع، وصدق لمتنا تطشر المدري الوين وتحسر على الضحكة ولا تطلع. يا صحباني لا ترحون، ترى اللي يحتاجكم ما تبقى عنده عيون. ما كان التخرج صار، لا كان العمر خلص، مغلد دموعي بس لعيونكم ترخص. حسبال التخرج عيد، رجعوني بعد ما اريد ما اريد. هي الدنيا يم عيونكم حلوة، وهي الروح اذا مو يمكم وش تسوى. ونسينا الفرقة من غصبا علينا، بكثر ضحكاتنا الحلوة بكينا. مثل طير ورحل بس هو ما يعيش اذا من عشه سافر للمدينة. ودير بوجهي خاف يهزني الفراق، المصيبة منين ما عندار اشتاق. سوالفنا وضحكنا، المكان اللي بيه قعدنا، والبنية اللي احبها وانتظرها. سوالفنا وضحكنا، المكان اللي بيه قعدنا، والبنية اللي احبها وانتظرها. خلت بالقلب حسرة شكبر، وربعي وطيشهم من كانوا وياي. ايش قد ما اصخ شقاهم بس حلو هواي. ايش ما ادري ان السنين تريد واحد يعشق الفرقة. توادعنا غصب بس روسنا مدنقه، ولقينا قلوبنا بكل كتر محترقه. احبكم واموت عليكم. جماعة الشقة 13؟ لا، هذول قسمي.